عليكم. Alors اجيو معايا نحضروا جنيوحات ديال الدجاج في الفران. دابا غادي نشرملوهم وغادي نخليوهم يتشرملوا. Alors بالنسبة لجنيوحات الدجاج هما هادو على هذا الشكل هذا، شوفوا. Alors شنو كنحتاجوا لهاد الجنيوحات ديال الدجاج؟ نحتاجوا شوية ديال الفلفله حمراء، شوية ديال التوابل ديال الدجاج، عندنا الخرقوم، عندنا الثومه بودغ، عندنا البصله بودغ، عندنا شوية ديال الابزار، شوية ديال الملحة، وعندنا الثومه طرية محكوكه، وعندنا بصيله وحده، او عندنا شوية ديال الزيت النباتية على هذا الشكل. Alors كناخذوا واحد ال bol على هذا الشكل، تنديروا البصيله ديالنا، تنديروا الثومه وتنديروا الثومه بودغ والبصله بودغ، شوية ديال الملحة على حسب الذوق، ونديروا الخرقوم اللي تيعطيهم داك اللون زوين، ونديروا التوابل. الا ما عندكمش التوابل ماشي ولا بدا ديال الدجاج، شوية ديال الابزار، نص معلقه صغيرة ديال الابزار، وشوية ديال الفلفله الحمراء باش تعطيهم حتى هي نيت la couleur. Alors باش يبدا يتخلط لنا هادشي او يندمج بحال اللي تنقولوا، تنديروا شوية ديال الزيت النباتية على هاد الشكل هكا. باش نخلط صافي. دابا ملي كنديرو هكا كنخلطو مزيان هاد التوابل. غادي نزيد واحد شوية الزيت comme ça، حيت الزيت ديالي تدخل داك العطريه في الدجاج، ماشي شوية ماشي بزاف، غير باش تخلطو لنا صافي. وغنديرو هاد الجنيوحات ديال الدجاج على هاد الشكل وغادي نخلطوهم مزيان. هكا هانتوما على هاد الشكل، وغادي نغطيوهم بالسلوفان باش نخليوهم واحد الساعتين او 3 ساعات باش يشربوا مزيان هاد الشرموله، وعاد غنديروهم في الفران صافي. دابا غادي نغطيوهم بالسلوفان على هاد الشكل هكا، ونخليوهم بحال قلت لكم واحد ساعتين او 3 ساعات، ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. Alors حبايبي، من بعد ما دازت ساعتين ديال المكانة وهما مرقدين على هاد الشكل هكا، دابا غادي نديرو في الطبسيل اللي كيدخل الفران. تنكونوا déjà شاعلين الفران على 200 ديال الحرارة، وتنبقاو نصفوا هاد الجنيوحات هكا على هاد الشكل. صافي حتى كنديرو هكا، وكنكونوا بحال اللي قلت لكم شاعله الفران صافي. ومن بعد غادي ندخلوه للفران، غادي يتحمروا او يطيبوا. صافي حبايبي، بالنسبة للجنيوحات ديال الدجاج اللي وريتكم تيجيو على هذا الشكل هذا، وانا رافقتهم بهاد البطاطا في الفران على هذا الشكل هذا هكا، كل واحد يرافقهم باش ما بغى، كيجيو زوينين، كتجي هائلة. ولا بغيتيو كيفاش درت لهاد البطاطا اولا التشرميله ديالها وتخليوها لي في les commentaires، نعطيكم la recette ديالها. مرحبا بكم، وكنتمنى تعجبكم هاد الشيوه هادي، وبحال اللي قلت لكم ساهله، تتوجد دغيا دغيا. غير ديك الدجاج الا كنتو غديروهم في الصباح داك الجنيوحات تشرملوهم في الليل، والا كنتو غادي ديروهم هكا على غفلة خليوهم واحد الساعتين يرقدوا، باش يجيوكم مشربين الشرموله. وكنتمنى يعجبكم بالصحة والراحة، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر.